في ناس بينولدوا ببحة صوت صراحة، يعني أنا قد شفت أطفال عنده بحة صوت بدون ما يكون تعبان. هل هذه ممكن تكون فعلا مشكلة أو عادي ممكن يعيش بيها، يمين مأثرة عليه؟ لا، هو ممكن يعيش فيها اذا مش مأثر عليه، يعني اي واحد بيقدر يعيش فيها، لكن لازم يتاكد انه يعني يتاكد انه ما في من وراها مشكله سيئه، لانه مرات بيكون في من وراها اورام حتى لو كان طفل. زائد انه لازم يعرف حلوله. انا مع انه الطفل لساته صغير ما بيقدر انه يقرر هو حاب يعيش في هاي البحه ولا لا. هلا هالطفل هذا بلكي قرر انه هو حاب يكون صوته صافي، فاحنا ليش نفرض عليه انه هذا صوتك عيش فيه؟ انا اجاني ناس عمرهم بال20 وبال25 عندهم بحه الصوت، علاجها بسيط، بعمليه ربع ساعه، لكن هو طول عمره بيحكي انا خلص حكوا لي هيك صوتك. يسمع هو ما نفسه كذا عنده هو ما تعود. عنده هو ما عنده اي، ما حدا اعطاه اوبشن انه صوتك ممكن يصير زي باقي الناس. فهو خلص اقنعه انه هذه حياتك وهذا صوتك وعيش فيه. فممكن يشيك. هلا في اشياء كثير علاجها سهل. الاطفال ممكن يكون عندهم لحميات، ندب، مرات برضه بيكون عندهم شلل في الاوتار الصوتيه خلقي، مرات بيكون عندهم الاوتار الصوتيه ملتصقه مع بعض في منطقه معينه. قص بسيط لهذه بعمليه معينه، مش ضروري من اول ما يولد، ممكن نعمل له العمليه على عمر مثلا 5 سنين 6 سنين ويصير صوته كويس وبتنتهي القصه، بدل ما نضلنا حاكمين عليه انه انت مبحوح صوتك طول عمرك وهذا صوتك وعيش فيه.